واحد الكارثة خوتي طرات في الشينوا، راه غيهرب ليك، غتصدم. سمعوا القصة غتصدم، والله تتصدم. قال هادشي، قال بوم، وصل كاع، وصل القطب الجنوبي، وصلوا هذا الخبر، وكارثة والله. المهم كاين واحد السيدة عندها 38 عام تقريبا، هاد الشافه دابا اللي كتشوفوا في الفيديوهات عندها 38 عام، ميمه. المهم كدير دوك الفيديوهات في الانستغرام واليوتيوب وكتاكل. المهم كتاكل، كدير داكشي ديال الماكله، كتبقى تاكل الماكلة قدام الكاميرا وكتبقى يتفرجوا فيها الناس. المهم قالت لك كيفاش تزيد المدخول. قالت لك كيفاش مشات كدير مع علاقات مع المتابعين ديالها اللي سميتو اللي كيتابعوها، كتقول لهم جيو عندي، كتنعس معاهم. ايوا المهم اش كتشرط عليهم بعدا؟ كتشرط عليهم انهم فقط يجيبوا لوسيور، الزبده، المهم شي حاجة تقضيه ديال ما طيب باش دير فيديوهات وتاكل قدام الكاميرا. هادشي اللي كتشرط عليهم. جيب قالب السكر تقضي غرض، جيب بواطه السردين تقضي غرض، جيب الربعه التحميره تقضي غرض، نص دلاحه تقضي غرض. المهم كدير مع الشباب كما كتشوفوا في الفيديوهات، مجموعة من الشباب. كاين كنشوف هذا شافها تصدم مسكين، ندم على النهار فاش جا، وفاش كتجي كتلصقو ما كتخليه يمشي حتى كيدير معاها. المهم السيدة دارت فيديوهات كتصيفطهم، دارت برتوش. المهم باش ما تبقاش الاحداث، دارت برتوش كما كتشوف، واحد البرتوش كتجيب ليه الدراري. بعض المرات كتجيب كاع جوج دقه واحده، راه بانوا ليا فيديوهات كتجيب جوج دقه واحده، ودارت لهم كاميرا، كتصورهم، كتصور. وصلت الفيديوهات اللي بانوا بعدا وصلوا 1600 واحد. دارت معاها الفيديوهات اللي بانوا ومشات كتبيع الفيديوهات في المواقع ديال داكشي، كتدخل منهم الفلوس. المهم الفيديوهات خرجوا وصلوا للناس واكتشفوا انها كاع، ها هو الفيديو فاش جابت جوج دراري. المهم وصلت 1600 واحد، 1600 فيديو. هادشي غير فيديوهات، اما اللي دارت معاهم الله اعلم. المهم والكارثه الكبيرة انهم لقاو عندهم شي 100 واحد، لقاو عندهم مريض بالمرض الخايب، وتصدموا. المهم الكارثة داكشي قال بوم، يعني بوم النووي، الشيء النووي اللي ضرب الصين ديال الامريكان، هذا فات ذاك النووي ديال الحرب العالمية الثانيه، فاتوا بالسنوات الضوئيه. المهم هادشي قال بوم. السيده دارت معها 1600 واحد، و100 واحد فيهم فيه السيده، وفرتكات عباد الله. كاينين فيهم اللي مزوجين، فرتكاتهم فاش خرجوا فيديوهات وشافوا هذوك الزوجات ان رجالاتهم مشاو عندها، تفارقوا، فرتكات عائلات. والكارثه الكبيرة في هذا الشيء، راه بلاتي نجبد لكم واحد الفيديو راه بانت فيه واحد اللقطه، ما عرفتش واش بان ليا، غيكون في هذا الفيديو واقيلا، بلاتي. Yes. ها هو كما كتشوفوا في هذا الفيديو، ها هو طلع دري ماشي كاع بنت، طلع راجل كبير. المهم طلع راجل كبير، واخا هكاك كاين اللي كيرفضوه. شفت شي فيديوهات كاين اللي كيجيب ليه ديك الماكلة، شي حاجة ما ياكل، كاين اللي كيجيبها ليه وكيحطها ليه وكيمشي، ما كيقدرش يدير معاه. قبل ما يعرفوا دري غير كيشوف وجهه شارف كما كتشوفوا في الصوره، في وجهه لا علاقه، كيمشي كيخليه. ما عرفتش انا باش غنعت هذا دابا. المهم كاين اللي كيدير معاه، كاين اللي كيكتشف كاع دري وكيكمل معاه العلاقه. صافي. المهم شوف وجهه كي داير. ها واحد خونا جاب ليه القطع البصله. شوف هذا راه هذا كيبان قاصر نيت. المهم اللي جا هذا جاب ليها واقيلا كيلو الليمون. المهم اللي جا كيقضي غرض، اللي كان 100 عام، 10 سنين، 13 عام، 60 عام، اللي جا كيقضي غرض. Oh.